كثر خيرك مدام، شكرا، تعيش يما. كثر خيرك ميمه، كثر خيرك. هي هي لا لا، غير ما تقلبهمش. حوسي بيت عشي في التيك توك دور نجيب. اروح تشوز لي الميزان من ثم. هات هات الكرادم في ربعه. كيف les couleurs جاو حمودي دوكا؟ كيفاه خضراء. اروح شوف، افتح لي من كل موديل حبه. هات هات، شو هات. بسم الله بسم الله بسم الله والصلاة والسلام. خليه مصابر، خليه دوك نحطوا عليهم الميزان، نحط عليهم الميزان. حاب نطرحهم شو بعضهم هكذا، يجوا فيها ربعة بعضهم. روح هاتي شو من تجيب ولا. بسم الله يا رب. هات الصبر، هات. ها ميمه، حوسي مدام. ما كانش مدام، قلنا البارح غير هذه البارح ولا اليوم؟ ها اليوم. انا حوسي مني باقي نسيتي مشور ومن هي. voilà، très bien. سكر الطريق صابت بدي اقدر ولا تقدم له. ها قدم قدم، كاين تاع الحوايج مزال وما تنسوش مزال. ثم خاوتنا السلام عليكم، تحياتنا. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires. les couleurs صابر، كل كرتونة ب couleur. خاوتنا بسم الله ما شاء الله، la quantité خاوتنا راهي كاينه كمية كبيرة الله يبارك فيه. كيما نقولوها اللون الازرق والابيض وال gris وال couleur الاخر شنو يا حمودي؟ كحل. voilà، quatre couleurs خاوتنا. نعم، 55 الف. لقيناها. ها لقيتها. خاوتنا لا اله الا الله محمد رسول الله. الميزان خاوتنا راهو ب la quantité، راهي كاينه كمية الله يبارك خاوتنا. الناس تدي، الناس اللي جاو الصباح وما لقاوش خاوتنا راهو عاود توفر. كما قلنا لكم ورا الظهر يكون في الحانوت. وبالفعل حنا رانا خاوتنا كي نثبتوا على حاجة باللي كاينه خاوتنا رانا نقول لكم راهي تكون في الوقت الفلاني. كي تعود حاجة الله غالب خاوتنا رانا نعطيكم الوقت. قال هي هاو باين، كل حبه ديرها في ال couleur تاعها خاوتنا. المهم خاوتنا les couleurs كي العادة بالعوايد خاوتنا في quatre couleurs، السعر تاعو 55 الف خاوتنا، الكمية راه كاينه. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.